السلام عليكم حبايب قلبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير طيبين. اليوم اجينا جم جناي بطل، صدق بطل، يقول انا احسن واحد بالعراق بحمام اللوات. خل نشوف، خل ينورنا على الطيور مالته. حبيب قلبي نور على الطيور مالتك واحد واحد. يقول انا احسن جناي. ايش بيه هاي الطير؟ هذا يطير ب60 هوا. شنو ب60؟